انتم تستغربون أنا ما عندي مواقع تواصل اجتماعي حسابات عامة، أنا كل حساباتي خاصة. عجب. طيب كيف توصلين رسالتك؟ شلون رسالتي شلون أوصلها؟ عندي إيمان إنه راح يجي يوم من الأيام أكون برنامج اللي أحبه من إعدادي، الناس يشوفوني عن طريق الشاشة، يتأثرون بي عن طريق الشاشة، يعرفون شكران من أطلع ها شكران بفلان قناة بفلان برنامج وصلت هيك رسالة. يعني أشوف ماكو داعي إنه أكون بالعكس أنا من مواقع التواصل الاجتماعي. وحاليا إحنا نشوف مواقع التواصل الاجتماعي صح. توصل توصل رسالة شكرا. صحيح. وانا فكرت يعني فتره من الفترات انه مثلا اسوي لي برنامج مثلا على اليوتيوب او على مثلا او هيك اشياء صحيح توصلين بها، لكن قلت صراحه من افقد الامل جدا انه ممكن القى فرصه لي. بس ان شاء الله ما تفقدين مسيرتك وتكملين، يعني تجيك الفرصه انه توصلين بالشاشه وبرنامج خاص لك. اي هذا طبعا، بس انا قلت لك انا متجهه حاليا انه اوصل رساله عن طريق التلفزيون. عاشت ايدك. طيب ما هي نصيحه شكران لكل بنوته حاليا قاعده تشاهدك؟ نصيحتك لها كيف تعمل على هدفها وشنو هدفك انت؟ هو احنا اذا نجي للواقع، احنا كبنات عراقيات مو بس بالاعلام، بكل الاختصاصات نواجه كلش صعوبه، والانسان اذا ما يظل ويتحدى ويسعى. صحيح. انا هواي مريت بعقبات وهواي مريت، يعني حتى اهلي يعرفون ولاده تعرف انه فقدت املي، قلت ماما اني ما راح اوصل بالاعلام، اني ما راح اصير. بعدين صفرت بيني وبين نفسي، لا صريت اشتغلت على نفسي، قلت ليش حتى مثلا نوجه اعلاني شركات صرت بس انه لا اترك الاعلام، لا تعرفين انه انت ما تتركين الاعلام فتره راح تحسين انه اكو شيء ناسيته او شيء، لازم تبدين من جديد. اشتغلت بكافه مجالات الاعلام، فاني ظليت اسعى وراح اظل اسعى، وصراحه اشوف نفسي انه انا هسه نقطه بحر من احلامي، انا اطمح يعني للعربيه، اطمح انه مثلا يعني اوصل يقولون شوفوا هاي الاعلاميه العراقيه العرب، انه كلش يعجبني انه امثل بلدي بصوره كلش حلوه. كل التوفيق حبيبتي. حبيبتي فلا تيأسون، اي احد يشاهدني ابدا لا تيأسون، وظلوا وصروا لحد ما توصلون ان شاء الله يا رب. حبيبتي انا توصلي بالعربيه. حبيبتي حبيبي اكيد انت اليوم نورتينا حبيب النور، وكلش احنا فخورين بيك في عمر صغير، عندك هيك ثقافه وهيك خلفيه عريقه جميله. حبيبتي. تحياتنا اكيد للوالد والوالده اللي زرعوا عندك هاي الكاريزما الحلوه والحضور الانيق. نورتينا اليوم اكيد ونتمنى لك كل التوفيق. حبيبتي انا كلش اشكركم حبيبتي واشكر قناه زاكروس على هاي الفرصه انهم دعموني ودعموا موهبتي، هذا اكيد شيء كلش كبير بداخلي، ويا رب اشوفكم احسن اعلاميات. شكرا.